أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تذلنا بعده. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تذلنا بعده. اللهم إن محمدا في ذمتك وحبل جوارك فقه من فتنة القبر وعذاب النار. اللهم إن محمدا في ذمتك وحبل جوارك فقه من فتنة القبر وعذاب النار. جئنا شفعاء فاغفر له وارحم إنك أنت الغفور الرحيم. جئنا شفعاء فاغفر له وارحم إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إن محمدا فيك. اللهم إنه عبدك وابن عبدك احتاج إلى رحمتك. اللهم إن عبدك هذا الفقير احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابي. إن كان محسنا فزد في إحساني. اللهم إن كان محسنا فزد في إحساني وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاتي. اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين. اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين. اللهم اخلفه في عقبه. اللهم اخلفه في عقبه في الغابرين.
اغفر لنا وله يا رب العالمين اللهم اغفر لنا وله يا رب العالمين اللهم نبل لمحمد رفيق الله اللهم نبل لمحمد رفيق الله اللهم افسح له قبره اللهم افسح له قبره اللهم ارزق عنه كما رزقت من عبادك الصالحين اللهم ارض عنه كما رضيت عن عبادك الصالحين اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد اللهم نقيه من الخطايا اللهم نقي عبدك محمد رفيق من خطايا اللهم نقيه من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس اللهم ابدله دارا خيرا من داره اللهم اغفر له دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجه اللهم ادخله جنة الفردوس آمين اللهم ادخله جنة الفردوس آمين اللهم عليكم مع الصديقين اللهم عليكم مع الصالحين اللهم عليكم مع الصالحين اللهم عليكم مع الصحابة والتابعين اللهم ادخله جنة الفردوس آمين وقهم من فتنة القبر وعذاب النار اللهم اعصم من فتنة القبر وعذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله. الله